عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. ألون بالأصفر شمسا، بالأخضر ورق الأغصان، بالأحمر عنبا وتفاحا، بالأزرق ماء الخلجان. ألون بالأصفر شمسا، بالأخضر ورق الأغصان، بالأحمر عنبا وتفاحا، بالأزرق ماء الخلجان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. Bonjour, je m'appelle Amir, j'habite à Paris et voilà, et je suis en vacances ici, je rentre samedi et voilà, et j'espère que vous passez un bon temps. Merci beaucoup, au revoir et bonne journée. السلام عليكم، أنا اسمي أروى ياسمين، جيت لهنايا العرض هدايا تاع نرسمو جمال بلادي، راني فرحانة كي جيت لهنايا. السلام عليكم. السلام عليكم، أنا اسمي بوستة تسنيم مالك رحمن، جيت من فوكا، عمري 11 سنة. أشكر عمي يزيد على هذا العرض، وأشكر قناة عمي يزيد. السلام عليكم، جيت نرسم، اسمي زهرة، عمري 8 سنوات، جيت نرسم عند عمو يزيد، شحال نحب عمو يزيد. السلام عليكم، أنا اسمي كوثر، جيت باش نرسم في مسابقة جمال بلادي، نحبك بزاف عمو يزيد. السلام عليكم، أنا اسمي أسيل أيت زروق، جيت من بودواو وجيت لهنا باش نرسم، ونشكر عمو يزيد ونشكر الحصة ديالو. السلام عليكم، je m'appelle أميرة، جيت من بودواو، جا عمو يزيد باش نرسم، نشكر بزاف عمو يزيد والحصة ديالو.